Bonjour tout le monde et bienvenue sur Apprendre facilement le français. Aujourd'hui, nous allons parler sur la lettre d'invitation. الحصة اللي دازت هضرنا على la lettre comment rédiger une lettre de demande d'autorisation conventionnelle. رسالة طلب ترخيص إدارية. هاد السيونس ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش ديروا تكتبوا une lettre d'invitation, une lettre d'invitation ولكن حتى هي conventionnelle ماشي personnelle ولكن conventionnelle إدارية formelle administrative. اول حاجه نديرها هي غادي نتذكر هذيك لي زيليمون كي كومبوز اون لاتر كونفونسيونيل. اول حاجه خصنا نهضروا عليها هي لو ليو اي لا دات، يعني المكان والتاريخ نتاع كتابه الرساله. كيجي من موراها لي كوردوني دو ليميتور، كنسميوه ليميتور ولا كنسميوه لو ديستيناتور ولا كنسميوه c'est-à-dire l'écrivain, c'est celui qui a écrit la lettre. كيجونا تحت منهم les coordonnées de destinataire, celui qui va recevoir, c'est-à-dire le récepteur de la lettre. En bas تحت منه كنلقى l'objet de la lettre، وهذا l'objet كيف ما بينتكم المره الفايته على انه كيكون فيه نوع الرساله اللي انا باغي نكتبها. الا كان يتعلق الامر بدوموند دوتوريزاسيون تما نكتب objet جوج نقاط دوموند دوتوريزاسيون. كان يتعلق الامر بأون ليتر دانفيتاسيون لا ميم شوز في لوبجي. كان عندي اون دوموند دومبلوا طلب عمل باغ اكزومبل كيخصني نديرها في لوبجي دو لا ليتر. من مورا لوبجي كنلقى لا فورمول دابيل، وكيف ما شرت لكم الحصه الفايته على انه الا كنت انا عارف هذاك الشخص او ذاك المسؤول اللي انا كنصيفط له مثلا ديك لا ليتر دوموند دومبلو، مثلا عارف بان هذيك الشركه هذيك لا سوسيتي فيها راجل هو اللي كيدير الاداره ديال الامور، على وقت ما كنكتب مسيو. الا كنت عارفها بانها اون ديريكتريس اون فام جو دوا دير مدام فيرغول جيكري. Alors, il ne sais est-ce qu'il s'agit d'un homme ou d'une femme dans la société, par exemple. Donc, je dois dire madame, monsieur, virgule, et je commence le cours de la lettre. لو كور دو لا ليتر كيخصنا بزاف د العناصر نحترموهم على حسب نوع الرساله، على حسب لو تيب دو لا ليتر اللي راحنا كنكتبوا. يعني خاصني ناطر الامور نتاعي، ناطر الموضوع اللي باغي نهضر فيه، خاصني نقول داكشي اللي باغي نقوله، يعني علاش انا كتبت هذه الرساله. الا كان عندي طلب عمل خصني نبين تما بانه انا كتبت لكم حيت هذا لو بوست كيناسب لي زيكسبيريونس نتاعي وهذا، وعلى حسب ما جيتوا به في لانونس في الاعلان تاعكم الخدمه اكسيتيرا. كانت دوموند دوتوريزاسيون كتبين لذاك لو ريسيبتور دو لا ليتر بانه انت باغي دير واحد الحاجه وراك تو شيرش لوتوريزاسيون باش تحقق هذاك الشيء في واحد البلاصه. مثلا كانت اون ليتر دانفيتاسيون خاصك تقول له ها علاش، ها شكون غادي يدير وكذا وهذا. دونك aujourd'hui nous allons voir la forme, c'est-à-dire les éléments qui composent le corps de la lettre d'invitation conventionnelle. بالتالي ملي كنسالي لو كور دو لا ليتر عطيت كاع المعلومات الخاصه بلو كور دو لا ليتر بلا ليتر نتاعي اللي كتبتها، غادي خصني اون فورمول دو بوليتيس فينال. هذه صيغه عامه في كاع الرسائل الاداريه، خصني ندير اون فورمول دو بوليتيس فينال بحال كيف ما في العربيه كنقولوا مثلا في انتظار جوابكم بالقبول تقبلوا فائق التقدير والاحترام. دونك بالفرنسيه لا ميم شوز خصنا عندنا، ولكن كاين بزاف الانواع، ما كاينش غير واحد النوع واحد ولا كاين غير اكزومبل واحد، ولكن عندنا بوكو دو فورمول دو بوليتيس فينال ا اوتيليزي، بحال مثلا veuillez agréer monsieur le directeur mes salutations distinguées. ملي كنساليو لو كور دو لا ليتر وكنديروا لا فورمول دو بوليتيس فينال كيجينا لا سيناتور. دونك هذاك اللي كتبنا لا ليتر لو ديستيناتور هو اللي كيكتب لنا لو نون اي لو برينون وكيدير لنا لا سيناتور نتاعو اون با دو لا ليتر. التلاميذ نتاع ثالثه اعدادي اللي خدامين بالباركور ولا حتى اللي ما عندهمش باركور، لانه كاين لا كوريسبوندونس في كاع المقررات ديال ثالثه اعدادي. في هذه الحاله خاصكم تنتبهوا في لا ليتر دانفيتاسيون بالتحديد، لانها كتكون في لو كور نتاعها من بعض العناصر بالترتيب اللي خاصهم يكونوا اوبليغاتوارمون، والا ما كانوش هاد العناصر دونك لا ليتر ديالي كتسمى ناقصه. Alors, كيفما la séance اللي دازت نتاع la lettre de demande d'autorisation من le directeur de collège pour utiliser la grande salle de collège afin de réaliser une soirée de sensibilisation pour les élèves de 3e année collégiale. La même chose, nous allons le faire aujourd'hui avec la lettre d'invitation. يعني غادي نمشيو ايتاب باغ ايتاب في هاد لا ليغ دانفيتاسيون. واول حاجه غادي نطلقوا منها كيف ما الحصه الفايته هي لو سوجي. لا باز نتاعنا هو لو سوجي، نص الموضوع اللي عطاوه لي في لا برودكسيون ايكريت نتاع اون ليتر دانفيتاسيون. دابا غادي نقرا لكم ان سوجي
وغادي نحاولوا نتوسعوا في هذا لو سوجي، يعني نتاخذوه كواحد لا باز نتاعنا اساس باش اننا بور برودوير اون لتر دانفيتاسيون لشي مسؤول باش غادي يجي عندنا. دونك je vous présente le sujet de la production écrite. Le sujet de la lettre d'invitation. Le club d'environnement de votre collège organisera une soirée de sensibilisation à l'occasion de la journée mondiale de la planète. Vous rédigez une lettre d'invitation au directeur provincial des eaux et des forêts pour l'inviter à animer une discussion sur l'importance de la préservation des ressources naturelles. من بعد ما قرينا هذا لو سوجي هذا نتاع لا برودكسيون اكريت ديال اون لتر دانفيتاسيون كونفونسيونيل، خاصنا نديروا واحد التحليل صغير، واحد لاناليز صغيره على هذا لو سوجي باش نقدروا نعرفوا وشنو المطلوب. مادام حنا غادي نكتبوا اون لتر دانفيتاسيون كونفونسيونيل الا وراه خصني نقلب على لو ديستيناتور باردون هو الاول، لو ديستيناتير ديالي شكون هو، ندير لوبجي دو لا لتر، ندير لا فورمول دابيل ونمشي لو كور دو لا لتر اللي خصني نحترم فيه العناصر اللي كنت ذكرتها مسبقا واللي غادي نوريها لكم دابا في لا لتر دانفيتاسيون. Alors, Anna, je prends un exemple pour le lieu et la date Oujda le 5 janvier 2021. Ça, c'est le lieu et la date. نزلوا شويه لتحت à gauche نتاع الورقه ديالنا نديروا لي coordonnées de destinataire, celui qui rédige la lettre. منين غادي نجيبوه؟ من لو سوجي. في لو سوجي قالوا لي لو كلوب دونفيرونمون، هذا نادي نتاع البيئه في المؤسسه نتاعنا. دابا هذا النادي البيئه فيه تلاميذ بزاف ما فيش غير واحد، الوغ غادي نهضروا باسم الجماعه، داكور؟ يعني غادي نديروا في لي كوردوني دو ديستيناتور غادي نديروا كلوب دونفيرونمون، داكور؟ ونديروا فين كاين هذا الكلوب، كاين مثلا في كوليج الرحمه باغ اكزومبل، كوليج الرحمه، ونديروا لادريس ميل نتاع لو كلوب دونفيرونمون. نمشيو دابا لي كوردوني دو ديستيناتير، يعني المستقبل ديال الرساله ديالي شكون هو؟ غادي يكون على حسب ما جا في لو سوجي ديالي هو لو ديريكتور بروفانسيال دي زو اي فوغي، يعني المدير الاقليمي للمياه والغابات. بحكم التواجد يعني الدومين تاعو هو البيئه، فهذا غادي يعاوننا بزاف باش يعطينا دي زانفورماسيون، il partage avec nous des informations, d'accord. Bien sûr à Oujda par exemple، يعني لو ليو تاعو دير à monsieur le directeur provincial des eaux et forêts Oujda. L'objet de la lettre d'abord. L'objet de la lettre, c'est normal. Le type de la lettre اللي عندنا هو une lettre d'invitation. رسالة دعوة إدارية. Lettre d'invitation formelle. من بعد l'objet de la lettre كنمشيو نديرو formule d'appel. هاد la formule d'appel يعني l'expression d'appel مادام عندنا حنا un directeur provincial يعني راجل، دونك في هاد الحالة خاصنا نقولو monsieur le directeur virgule ونرجع للسطر باش نبدا لو كور دو لا لتر نتاعي. انتبهوا معايا حيت المرحله الاساسيه في لا لتر دانفيتاسيون هي هذه لو كور دو لا لتر. علاش؟ حيت لو كور دو لا لتر دانفيتاسيون فيه عناصر خصني نحترمها، خاصها تكون حاضره. انا كنعطيهم في 4 العناصر، يعني انا كنشوفهم بانهم 4 العناصر اساسيين خاصهم يكونوا. العنصر الاول ان هذاك المستقبل ديال الرساله ديالي خاصو يعرف ديجا على من كنهضر انا، يعني خاصني جو دوا بريزونتي لو سوجي لوبجي دو لانفيتاسيون. علاش انا مصيفط لك رساله الدعوه، دونك نقدم الموضوع هو الاول، داكور. ثاني حاجه هي نعرض على هذا الشخص المدعو، دونك جوتيليز ان اكسبريسيون دانفيتاسيون، نستعمل واحد العباره نتاع الدعوه اللي راهم كاينين موجودين في بزاف سوا سور انترنيت سوا سور لو مانويل باركور تاع لا تخوازيام اني. كنستعمل عباره من عبارات الدعوه، مثلا كنقول له nous sommes ravis de vous inviter par exemple. L'élément 3 هي je dois préciser le rôle. هذاك الشخص ملي غادي يجي عندي كمدعو وشنو غادي يدير، واش غادي يجي غير يتفرج معنا ويمشي ولا غادي يجي باش يدير شي حاجه. دونك انا خاصني في هاد لا ليتر دانفيتاسيون نحدد له لو رول نتاعو، هو باللي غادي يجي يشارك معنا في النشاط اللي غادي نديروه على لونفيرونمون. اخر عنصر كيكون في لو كور دو لا ليتر هو جو دوا دوموندي لا كونفيرماسيون دو بريزونس، يعني خاصني ندير طلب تاكيد الحضور، ناكد عليه باش يقول لي واش غادي يحضر معايا، اسكيل فا بارتيسيبي او نو.
دونك هنا غادي ملي انا نصيفط له لانفيتاسيون كاين جوج د الحالات اما غادي يقبل وتكون اون اكسبتاسيون دونك il va confirmer sa présence يعني غادي يحضر معنا اما غادي يرفض دونك il va décliner l'invitation لسبب من الاسباب في جميع الاحوال حنا خاصنا نطلبوا اون كونفيرماسيون دو بريزونس دو بارتيسيباسيون على قبل يعني دافونس علاش قبل مثلا واحد 15 يوم من داك ليفينمون اللي غادي ندير او 10 ايام قبل ليفينمون اللي غادي ندير علاش باش حتى الا هو ما كانش غادي يقبل لانفيتاسيون تاعنا ولا عنده حوايج اخرى يديرهم في ديك لادات هذيك فخصني نمشي نقلب على شخص اخر في هذيك المده يكون عندي لارجمون لو طون باش نقلب على ان اوتر ريسبونسابل ونعرض عليه ويجي يحضر باش يدير لنا داك الشيء نتاع لا بريزونطاسيون لي زيليف انا في لو سوجي غادي نعرض على لو ديريكتور بروفانسيال دي زو اي فوري باش غادي يجي يدير شنو غادي يجي باش بوغ انيمي باش ينشط لنا واحد الامسيه بوغ انيمي واحد الحوار اون ديسكسيون في لو تيم نتاع لي لامبورطونس يعني كيوعينا التلاميذ او ميم طون بلامبورطونس نتاع لا بريزيرفاسيون دي ريسورس ناتوريل اهميه المحافظه على الموارد الطبيعيه في الحياه ديالنا الوغ نرجع للعنصر الاول اللي قلت هو بريزونتي ليفينمون كيفاش غادي نقدم ليفينمون تاعي كيفاش نقدم لهذا الشخص العدد نتاعي لو 30 janvier de l'année en cours le club d'environnement de notre collège organisera une soirée de sensibilisation pour les élèves de 3e année sur les problèmes de l'environnement دابا قدمت الموضوع ديالي العنصر الاول دابا غادي نمشي للعنصر الثاني والثالث غادي نعرض على الشخص المدعو وغادي نحدد له لو رول اللي غادي يديرو من اللي يجي à cette occasion nous sommes ravis de vous inviter à cette manifestation qui se tiendra dans la grande salle du collège nous comptons sur votre présence monsieur le directeur pour animer une discussion sur l'importance de la préservation des ressources naturelles. Alors d'abord مشينا للعنصر الأخير اللي هو رقم 4. هذا العنصر 4 l'élément 4 هو la confirmation. Je demande la confirmation. نأكد عليه باش يقول لي واش غادي يجي ولا ما غاديش يجي قبل الوقت نتاع l'événement. Nous serons ravis de vous accueillir et vous prions de confirmer votre présence par un mail ou courriel suivant club_college@gmail.com avant le 15 janvier. D'abord, سالينا le cours de la lettre d'invitation كيف ما قلنا في الأول بأربعة العناصر. Donc j'ai annoncé l'événement, j'ai invité l'intervenant, j'ai précisé le rôle de l'intervenant, j'ai demandé la confirmation. D'abord بقاتنا la formule de politesse finale. وبما أننا حنا غادي نستقبلوا واحد الشخص خاصنا نديروها في la formule de politesse finale غادي نقولوا له dans l'attente de vous recevoir في انتظار استقبالكم dans l'attente de vous recevoir veuillez agréer monsieur le directeur nos salutations distinguées. وكتجينا المرحله الاخيره اللي هي ديال لا سيناتور شكون اللي غادي يسيني لنا في هاد لا ليتر هو حيت حنا نو سوم ان كلوب دونفيرونمون دونك لو ريبريزونطون سيتادير لو ريسبونسابل لو ديليغي دو جروب سي لوي كي فا سينيي اون با دو لا ليتر. الوغ نتمنى انكم تكونوا فهمتوا كيفاش ديروا تكتبوا اون ليتر كونفونسيونيل دانفيتاسيون. اسهل طريقه ممكن انك تكتب اون ليتر دانفيتاسيون هي هذه. جو فو سويت اون اكسلونت فان دو جورني. ميرسي اي على بروشين.